خير مرتاح. طبعا شباب، يوم الحلقة الثانية من سلسلة بلوكة الحظ. طبعا شباب، هاي أول مرة face cam، فأتمنى تشتركون بالقناة، تفعيل جرس التنبيهات. خلينا نبدأ شباب. شباب شوفوا هاي هنا سلايم لقينا شباب. طبعا عديت على الجزيرة، شوفوا شباب ما عندي شي، بس يعني خليت هاي الماي. شباب اكو الغراض الجوة اختفن، لا والله ذنيج، ان شاء الله نجيبهن. هسه اليوم ان شاء الله يا شباب راح نخلي هاي بلوكة هنا، نخلي هاي بلوكة هنا، نخلي هذا نسبح بيه، نخلي الساعة نص الساعة. شباب هسه عندنا هذني ما يصيرن، راح اخليكم بالفيديو قدامكم بالصورة فشوفوها. عندنا هنا عين مال اندرمان، golden apple، سيوف عندنا 2-0، ما اعرف gold، هذني ما ادري، diamond عندنا سيف، عندنا دروع diamond، عندنا بلوكة diamond. راح نسوي هسه؟ راح نكسر شباب. لقينا dry، هاي ما ادري اسمها، trident ما ادري اسمها. لقينا شباب هاي، ليش تشوفون هاي طالعة هسه في الفيديو، شوفوها هاي هسه خليتها هاي، يعني من وراء هذيك الحلقة متنا، جست عليها متنا. طبعا شباب هذا تلفوني، شوفوا قاعد اصور فيه. اكس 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 مش بيدنا، نكسر شباب. اريد ان اسمه obsidian، اريد ادخل لل Nether. شنو هاي لقيناه؟ لقينا chest plate diamond وسيف، وبعد شنو اكل، يعني لقينا اشياء حلوة. شباب خلينا هذا نخليهن هنا عمود ننهي الفيديو. شنو هاي ثلج هذا؟ خاف يطيح ثلج. عندنا هاي، عندنا هذني، خلينا نخليهن هنا، هاي هنا، هاي هنا، هاي هنا، هاي خشب ثلج. شباب هذا الثلج خاف يطيح، يلا عادي عادي. هذا هم هو صار. شباب شوف هذا المنظر، بس هذا chest plate، شوف هذا skin كريستيانو. شباب انا نهاية الفيديو، اتمنى يعجبكم، لا تنسوا تخلوا like، اشتراك بالقناة. شكرا لكم على المشاهدة، مع السلامة.